اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما أبدا أبدا. اللهم اجز عنا نبينا محمدا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا يوم القيامة في زمرته. اللهم صل عليه في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم في هذه الساعة المباركة من هذه الليلة المباركة، اللهم إن اطلعت على قلوبنا فوجدت فيها صدقا وإخلاصا وتوجها إليك، فوجدت فينا واحدا أراد وجهك الكريم، أراد وجهك الكريم بهذا القيام يا رب العالمين. اللهم فبرحمتك اقبل منه وألحقنا به، وقبل منا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا تلاوتنا للقرآن. اللهم إنا نحبك فأحبنا، اللهم إنا نحبك فأحبنا. رضينا عنك فارض عنا، رضينا عن عطائك، رضينا عن منعك، رضينا عنك فارض عنا يا الله. اللهم اجعلنا ممن يحبونك وتحبهم يا الله. اللهم املأ قلوبنا حبا لك وإيمانا بك وتوكلا عليك ورجاء فيك، ورجاء فيك. اللهم إنا نبرأ من الثقة إلا بك، ومن الأمل إلا فيك، ومن الصبر إلا على بابك، ومن الصبر إلا على بابك، ومن الرجاء إلا لما في يديك الكريمتين. وحسرتاه إن رددتنا، وخيبتاه إن طردتنا، وخيبتاه إن قلت لم أقبل منكم. اللهم تقبل منا يا كريم، تقبل منا يا كريم. ما عبدناك حق عبادتك، ما عبدناك حق
حق عبادتك، ما ذكرناك حق ذكرك، ما شكرناك حق شكرك، ولكننا أحببناك يا إلهنا، ولكننا أحببناك يا إلهنا. اللهم فبحبنا لك ارض عنا. الحبيب لا يعذب حبيبه، الحبيب لا يعذب من أحبه، الحبيب لا يحرق في النار من أحبه. يا الله يا الله يا الله يا الله. سمعنا عن الجنان فاشتقنا إليها، سمعنا عن الجنان فاشتقنا إليها. خوفتنا من نارك فلذنا إليك منها، فخفنا منها. اللهم فأدخلنا جنتك وحرمنا على النار، وحرمنا على النار. يا رب العالمين ارحم ضعفنا، ارحم بكاءنا، ارحم كسر قلوبنا. يا الله يا الله يا الله. ترى مكاننا، ترى مكاننا، وتسمع دعاءنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. أنت الذي قلت ادعوني أستجب لكم. اللهم فارحمنا برحمة من عندك تغننا بها عن رحمة من سواك. وشوقاه إلى رؤيا وجهك الكريم، وشوقاه إلى رؤياك في الجنان، وشوقاه إلى لذة النظر إلى وجهك الكريم، وشوقاه إلى ساعة نجتمع بها بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، بساعة نلقى فيها نبينا، نحدث فيها نبينا، نقبل فيها رأس نبينا. وشوقاه إلى سماع صوتك وأنت تنادي على أهل الجنة. يا أهل الجنة هل رضيتم؟ يا أهل الجنة هل رضيتم؟ فنقول يا ربنا وما لنا لا نرضى، وقد بيضت وجوهنا وأدخلتنا الجنة وأجرتنا من النار. وشوقاه إلى ساعة تكشف فيها الحجاب عن وجهك الكريم. يا رب العالمين نحن المشتاقون إليك، أحببناك في الدنيا، أحببناك واشتقنا إلى لقياك. يا الله يا الله يا الله يا الله. خذ من دمائنا، خذ من أموالنا،
خذ من أوقاتنا حتى ترضى يا الله. نعاهدك يا ربنا في هذه اللحظات المباركة، نعاهدك على توبة نصوح نقلع فيها عن ذنوبنا ومعاصينا، فاغفر لنا فارحمنا فتب علينا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا الله، فاعف عنا يا الله. أعطنا سؤلنا يا الله، اشف مريضنا، ارحم ميتنا، فك أسيرنا، فك أسيرنا، اقض الدين عن غريمنا يا الله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي محمد.